قلتها للسيد رئيس الفيفا ان في حاله ما يحبوا ينظموا مباراة ولا دولية هنا، سواء كانت أوروبية أو غير أوروبية، عالمية، مرحبا بهم ويلقوا المساعدة من جهتنا، من ناحية الإيواء ولا من ناحية ربما نشاركوا معاهم سمعة، يعني حتى نركز على السمعة نتاع البلاد والسمعة نتاع الهياكل الرياضية تاع البلاد. نفس الشيء بالنسبة للاتحاد الإفريقي، ربما تكون فيه نهائيات تاع كرة يجوا يديروها هنا، مرحبا بهم. كذلك بالنسبة للشباب الإفريقي، لأن احنا قبل كل شيء أفارقة، وهذه الحلقة الأخيرة اللي أنا فيها، ربما ما تعلقش بالسؤال تاعك، ولكن امتدادا للسؤال والجواب.